السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. مصطفى ولد الشعب، دائما الجديد، عقارات مدينة القنيطرة، تجزئة بالرامي. عندنا بقعة بجوج واجهات، 75 متر، R+1، عندها الشارع 12 على 12، يعني شوكة شارع 12 على 12، يعني كيكون ان شاء الله الفوقي ديالها كيوصل ل 85 متر او اكثر. الثمن ديالها مناسب، مولاها باغي يبيع ان شاء الله. الطلب ديالها 42 مليون. جنان 4، موقع اللي هو زوين. وكيف ما كتشوفوا في الاول ديال ال plan، دير pause الفيديو، يعني الرقم ديالها راه عليه كروه، 688 الرقم ديالها. ومرحبا بكم عند ولد الشعب، 0682 36 20 90. ان شاء الله راه كلشي موجود وما يكون غير الخير ان شاء الله. مرحبا بكم. هاد الدار اللي هي تجارية، الطلب ديالها 65 مليون، الشارع ديال 30، ومن بعد 3 ديال الديور بالجانب ديالها ديال الشارع ديال 20، يعني موقع ديال جنان 4 مخير، تجارية 100%. واخا صغيرة، يعني اللي كبار اخوتي راه واصلين حتى ل 87 مليون، 78، 76، الشوكات واصلين ل 90، 87، ديال يعني اللي كبار في المساحة. هذه المساحة ديالها صغيرة وفي نفس الشارع اللي هو تجاري، شارع 30. يعني الطلب ديالها قل من الثمن ديال البقعة، يعني فيها la cave، فيها السفلي بامكانك تزيد الكراج الثاني، وفيها ال première، وفيها garçonnière في السطح، يعني كتكمل غير ال finition. زائد الدار اللي بجنان 4 بدون finition، شوكه، يعني البقعة خوتي راه واصله هنايا 40 مليون، اللي شارع 10 على شارع 12، 42 مليون اللي واصله البقعة هنا في جنان 4. الدار اخوتي راه ثمن مناسب، الطلب ديالها ديال 64 ولا 63 مليون راه ثمن راه مناسب. يعني الدار راها زوينة، فيها السفلي، فيها ال première، وفيها garçonnière في السطح، سلاليه، البقعة مخيرة لا في الوثائق. اللي بغى يكمل هاد الدار مرحبا به. هذا سفلي بتجزئه الوفاء مدينة القنيطره، قرب الساكنيه معموره، سفلي للبيع ب 32 مليون، fini عدلي، يعني وثائق اللي بغيتي تسجل وتحفظ بامكانك، يعني اللي غياخذها كاش ويسجلها ويحفظها بامكانه، راه الوثائق مريقله. عندها كيف ما كتشوفوا، المكانة ديال الضو ديالها libre، وعندها ديال الماء libre، يعني كتخلص ماها وضوها ديالها. Finition اللي زوينة من الداخل، والحي الموقع اخوتي والحي راه نقي يعني وزوين، قرب مسجد الغفران، يعني بواحد الكيلومترات قليله. الشقق اخوتي ديال 100 متر بتجزئه الوفاء 4 اللي بدون finition راهم ان شاء الله عندي دابا حاليا، عندي première، عندي deuxième، عندي سفلي، 24 مليون اخوتي. مرحبا بكم. والخدمة راها نقية وتفيني على يديك، وراه ما شاء الله البارطمه ديال ال première اللي كيف ما بعتهم وحطيتهم لكم مؤخرا راه اخوتي، اللهم بارك، 50 متر في السطح، وكتبقى لك 3 ديال البيوتا في ال première، زائد الكوزينة اللي مشروكه مع la cour اللي كبيرة، الصالون كبير، يعني ال séjour حتى هو كبير، المراح، الحمام كبير، وكيبقى لك السطح اللي اللهم بارك، يعني دير فيه واحد البيت، وكيبقى الصابون، يعني النصف ديال السطح 50 متر، يعني السطح كيتقسم على جوج بين ال première وال deuxième، والسفلي كيكون عند الكراج، يعني وعندها la terrasse على برا بدون سطح، بابها libre السفلي، اللي بغى السفلي الثمن راه مناسب.